قول لله وين صبحنا؟ صبحنا في كوبا والله ما صبحت في ميامي. توفر لكم جواد سيرفيس للخدمات الإلكترونية، خدمة طلب بطاقة بايسيرة وشحنها التي تمكنكم من الحجز في الفنادق واقتناء تذاكر السفر والشراء من مختلف المواقع العالمية مثل علي إكسبريس وغيرها. كما نوفر لكم خدمة تحويل الأموال من أمريكا للجزائر وغيرها من الخدمات. للطلب والاستفسار تابعنا على صفحتنا الرسمية على الفيسبوك والإنستغرام جواد سيرفيس. سلام. أجمل شيء في السفر أنه تكتشف نفسك من جديد، لكن أصعب وين شيء راني رايح بشرى؟ ماري. توحشيني؟ شعر؟ تجي عندي؟ أنك تودع العائلة تاعك. بشرى راح نتوحشها بزاف بزاف بزاف. نغم هذه فان امين ماشي هذه موسيقى غير تاع تشيل. بون لا من اول مره نوصلوا انسان للمطار بالمربوحه العقوبه المغامرات هذه الاخرين اخرج من حياتي يا جواد. انا جاي يقول لك انا مرجعك ها؟ هنا غير في التربيع تقول والله؟ التربيع عبالك هذه اللقطة غيرتني والله لا غيرتني. يا روح قلع تبقاو لي غير نتوما اللي راح نديكم معايا. انا في المطار هواري بومدين وتقدر تقول رسميا قلعت المغامرة. هيا قعدوا معنا سلي. الحمد لله وصلنا الى مطار قطر الدولي. واش راح نديرو؟ راح نقعدوا هنايا نقارعوا واحد 9 ساعات باش نديرو ترانزيت لوين؟ لامريكا. شو عاد نحوسوا نرقدوا. And with ascending or descending the stairs during the boarding process. Ladies and gentlemen, we are only inviting crossing through gate E20. Up to my front door, I'll wait for you there. الحمد لله يعني هذيك 8 سوايع ولا فوتناها رقاد. بصح ماشي انا هذا قلت له على الصوالح رقد 5 دقائق دروك تلفت لي بين السي وش هو الدي ديته مشيت الدي الرقم تاع البوابه. هو قال لي لا، قال لي السي. لا انت بالسيف راك شابع رقاد. رقد 5 دقائق ونط والله البرد قتلنا. رانا في هذا المحل نحكي لكم هذه القصه تاع الباطل باش تعرفوا المعنى تاع الباطل. انه انا كريت البي كان عندي بالك تعقلوا كي يحصل في اندونيسيا، ما عاودش وليت الجزائر رغم انه كان عندي تيكت نولي الجزائر. وصرات هذيك القصه تاع قالوا لي بلي عندك اقامه في بلاد اخرى ما تنجمش تولي الجزائر، رغم اني ما كنتش في هذيك البلاد المقيم فيها، كنت في بلاد اخرى يعني كنت حاصل. ما عليناش، ما وليت الجزائر رحت الامريكان. هذاك البي القطريه ردوه لي، بصح ما يردوهلكش دراهم، يردوه لك فاوشر. واش معناتها فاوشر؟ انه يردوه لك دراهم بصح في لابليكاسيون، يعني تستعمل هذوك الدراهم غير معاهم. يقعد لك عامين، نعقلها عامين. ثم بغى يروح، راه قريب يروح، فاستغليته في هذه الرحله كريت به. يعني من 9 ملايين ولالي كنت نسالهم 6 ملايين ولالي 3 ملايين. يعني هذوك دراهمي هذوك 6 ملايين ماشي زعما طاهم لي واحد باطل، لا بصح تحسهم باللي تاع باطل. هذا هو الكو تاع الباطل، شغل تجيك حاجه باطل لا بغا تاعك. بغا هذوك دراهمي اللي كريت بهم ما حسيت باللي باطل. ثم الباطل شغل في الحلاوه تاعها، ماشي زعما واحد انسان مشحاح ولا لا. خاطر بون نتوما ما تفهمونيش غلط، على بالي بلي ما تفهمونيش غلط، مي كاع نحبوا الباطل وكاع نبغوا الباطل، بصح ماشي من هذيك الدرجه لكم متصورينها. لازم نكونوا متفاهمين على هذه الكلمه. خاطر هذه نموت على الباطل كيفاش جات من الفلوق تاع نيويورك يفوت نهار باطل. تسمى انا هذيك درتها غير تجربه، الناس عجبتها وعجبت هذيك الكلمه فرح. قبل ما نكملوا هذا الفلوق وننطلقوا في رحلتنا اللي راح تدوم ايام وايام، ما تنسى
تنساش الاشتراك واللايك وشارك مع اصحابك، وما تنساش تتبعني في الانستغرام لانه اشياء بزاف ما نديرهاش كاع في اليوتيوب راني نديرها في الانستغرام. فقعدوا مبروشين في الحلقات القادمه. سلام. على برمودا. الحمد لله وصلنا وين. شوف هذا التريب يعني دالي تقريبا شحال 30 ساعه باش وصلت. 5 سوايع على القطر، من قطر ريحنا 8 سوايع وزدنا جينا هنايا 16 ساعه، يعني اطول تريب في حياتي. الحمد لله وصلنا بخير. Yeah, I think here. Hi, how are you? Good. Jawad. okay. Yes. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير لكم. أصبحنا وأصبح الملك لله. وين صبحنا؟ صبحنا في كوبا، والله ما صبحت في ميامي. والله ما تحس باللي راني في ميامي كاع. كون زعما بالا قال لي صاحبي روح نديك لكوبا، زعما ما شافش طياره ما شافش كاع وين داني وحطني ديريكت، نقول له راني في كوبا. وين رانا؟ في ليتل هافانا. هافانا معروفه. هافانا هذه شغل مدينه معروفه في كوبا. هنايا دايرينها شغل هي ليتل هافانا، يعني هافانا صغيره. علاش؟ لانه كوبا قريبه بزاف من ميامي، فداو هذيك الثقافه وجابوها هنايا. وسبحان الله الحاجه اللي دات لي الانتباه تاعي، بون اشهر منطقه في ليتل هافانا هي كول 8، بعد قاعد نسمع كول 8، بعد عرفت باللي 8 هي 8، سموها 8 كيل 8 هكا. بدا الحمى تاع ميامي، يعني اشهر نقطه تاع التصوير شفتوا بيتصوروا فيها هي مور هذه كول 8، يعني كول 8 ليتل هافانا ميامي. يعني خلفي تمام شوفوا ماكدونالد، هذا ماكدونالد على الطريقه الهافانيه ولا الكوبيه، تحسب راك في كوبا. شوف دايرين له الديزاين تاع كوبا عندك. ويلكم تو ماكدونالد. حاجه ثانيه راح تلاحظوها بزاف هنا في ليتل هافانا هو السيجار الكوبي، يبيعوه هنايا بزاف، والناس شوف شحال تجي غير باش تشريه. وهذه الحاجه اللي دات الانتباه تاعي انه عندهم دومينو بارك، يعني بارك سبيسيال الدومينو. تسمى الكوبيين عرفت باللي انه مغرومين بالدومينو كيفنا. ما تنجمش يعني تجي لهافانا وما تشربش المخيطه تاعهم، يعني المخيطه شكون اللي انفونتاه؟ الكوبيين، وبالتحديد في هافانا. راح نشربوا مخيطو من عند الهافانيين، يعني من عند الاصل. فيلا عصير ممكن تذوقه هنا في ميامي واللي هو من كوبا، مخيطو مشهور بزاف هنايا، مشهور في كوبا، هو من صنع الكوبيين. ويقولوا انه سليف يعني من افريقيا جاوا لكوبا وخدموا هذا المخيطو، وعنده اكثر من شحال؟ اكثر من 500 سنه. عصير مشهور بزاف مخيطو. واش فيه؟ ولا الله اكبر. فيه الليمون فيه الليم ولا النعناع، معروف مخيطو يعني نعرفوه. وهذه قال لي من عند الهاوس باطل. وهذه جبتها من القطريه مازال راهي هنايا. يلا بسم الله. إذن بعد ما اكتشفنا ليتل هافانا وعرفنا انه هافانا صغيره راهي هنايا، والكوبيين يعني عايشين فيها كانه راهم عايشين في البلد تاعهم، السؤال اللي يطرح نفسه ولا اللي نطرحه على نفسي انه كيفاه امريكا يعني وصلت انه دير جميع الثقافات دير لهم المدينه تاعهم ويعيشوا كانهم في هذيك البلد. ما كاش غير ليتل هافانا، كاين ليتل ايطالي،
يعني في نيويورك اكتشفناها في واحد الفلوق. كاين كيقول له اللي وين تروح تلقى يعني تلقى الليتل تاعهم، تلقى مدينه صغيره عندهم تشاينا تاون. كاين شحال من حاجه، كاين حتى الليتل هايتي، يعني هايتي قريبه ثاني منا. فهذه نجحت امريكا انه تدمج جميع الثقافات وتدي منهم، ماشي تدي منهم، تمص منهم واش راهي هي باغيه. فيا جماعه بعد ما جيت هذا المكان بديت نستوعب باللي صح راني في ميامي. شغل واحد الالوان، واحد الفايبز ما نقدرش نحكي لكم عليه. ورانا رانا في وين وود